Alors des nouilles avec une soupe onctueuse et بنينة بزاف avec un peu de viande حارة شوية. C'est la tantan men, ramen comme au Japon. Pour la préparation de la soupe tantan men japonaise qui est une soupe à base de bouillon, nouilles et légumes, أول حاجة غنبداو بها هي la préparation ديال le bouillon ديالنا. اللي بغيت نقول لكم هما أن كاع هاد لي سوب asiatiques surtout enfin que ça soit japonais, chinois etc. ملي كيكون فيهم لي نوي راه ما كيكونوش لي نوي طايبين في وسط داك لو بouillon non. C'est une préparation اللي كتكون séparée كيكون عندنا لو bouillon بوحديتو لي نوي طايبين بوحديتهم وعاد داك لي زانغريديون اللي كنديروا من الفوق منهم الحمى ولا الخضره اللي كنزيدوا اللي كتكون حتى هي طايبه بوحديتها. دونك دابا غادي نبداو لا بريباراسيون ديال لو بويون ديالنا. دونك غناخذوا واحد كاسرول ولا اون كاميل على حسب شنو عندكم. غادي نحتاجوا لي زانغريديون ساهلين. غنحتاجوا البصله خضراء داكوغ هو اون جينيرال بون موا جي ايسي لا سيبيت ولا لونيون شينوا ما عندكمش تقدروا تستعملوا البصله خضاريه سورتو في هاد لا بيريود كاينه. دونك البصله خضراء الجنجبر سكينجبير طري والثومه. Et en plus de ça, bien sûr, les carcasses ديال الدجاج. دونك هنا على حساب شنو بغيتو ديروا واش الدجاج ولا اللحم. انا هنايا غادي ندير الدجاج وغادي نستعمل ديال الدجاج البلدي كيجيني كيعطي بلوس البنه. دونك ها هما غنديرهم هنايا. العظيمات بيان سور فوالا وتقدروا تستعملوا جنيوحات ايتترا شنو ما عندكم. غنزيدوا داك البصله الخضراء. لا بارتي الخضراء ضروري ديروها راه هي اللي كتعطي داك البنه فريمون لا سافور لا بارتي الخضراء با حيت اون جينيرال حنا جو سي با بوركوا ملي كناخذوا البصله كنستعملوا هادو ديك الخضر طويل هذا كنزولوه نو هذيك هي اللي كتعطي فريمون لا سافور. دونك غادي نديروها كوم سا بيان سور لو جينجامبر على حسب القياس ديال لي كاركاس وعلى حسب البويون شحال بغيتو ديروا فيه والثومه. دونك هنا درت كوميم واحد اون فادير واحد 10 حتى 12 دريسات ديال الثومه فوالا سي تو. غادي نزيدو الماء الو نخليوها كتغلى بحال هكا فوق العافيه. دونك انا دابا دايره العافيه مجهده اي منين غتولي فريمون داك غتبدا تغلى كومسا غادي نقص عليها او مينيموم باش طيب بشويه وتطلق داك البنه ديالها داكوغ. Et vous allez voir par la suite que كتبدا تطلع لنا بحال واحد الرغوه. Il faut à chaque fois نصفيوها parce qu'on recherche un bouillon qui est très clair حتى داك اللي دام اللي كيكون من الفوق كنهزوه. دونك دابا غادي نزول داك لا موس ولا داك الرغوه اللي كتطلع لنا من الفوق غادي نقي مزيان مون بويون. دونك من بعد ما زولت داك الرغوه من الفوق دابا غادي ندير الملحه باسكو الا عقلتي راه ما درناش انكور دو سيل. دونك جو ميتر دو سيل وغنقص العافيه او مينيموم ونخليها حتى تطلق البنه ديالها نخليوها فريمون هذا مره بيان سور ردوا لها البال فين ما تبان لكم ديك الكشكوشه طلعت ولا ديك لاموس كنزولوها وكنخليوها عاود بيان سور شويه الخاطر. الا بغيتو ان فري بويون عطيوه الخاطر سا فاي ديليسيو. الا بغيتو ما عندكمش الوقت مزروبين vous pouvez utiliser toujours le petit bouillon cube pour avoir un bouillon poulet voilà mais c'est pas le même goût. دابا la deuxième partie ou la deuxième étape اللي هي la préparation ديال la viande. دونك غادي ناخذوا كفيته وغادي ناخذوا واحد المقله اللي غنديروها فوق العافيه حتى هي. دونك غادي نديروا شويه ديال الزيت داكور l'huile de table ماشي l'huile d'olive jamais d'huile d'olive dans la cuisine asiatique. ومن بعد غادي نديروا الكفته ديالنا كنخلطوها بيان سور باش كتشتت لينا كمسا في المقله وغادي نزيد عليها شويه ديال الثومه المعوسه. دونك غندير واحد 2 حتى 3 ديال الثومات. انا غندير 2 تويمات. دونك لا سكو جو في راجوتي حيت هاد لا سوب ديال لو تانتان نودل ولا لو تانتان مان كتكون فيها داك لا فياند اللي كتكون حاره. Donc en général ce qu'on met, moi ce que j'ai ici, c'est ce qu'on appelle la dobanjan. Donc c'est une sauce حاره asiatique اللي فيها les haricots fermentés. Mais الا ما عندكمش هذه تقدروا تستعملوا انا
franchement pour avoir le même goût تعملوا n'importe quelle sauce حاره asiatique سيروا les supermarchés في le rayon asiatique كتلقاو des sauces حارين خذوهم ما لقيتوش ما عندكمش فريمون هادو vous pouvez utiliser الهريسه mais من الاحسن ديك الهريسه en pommade ديال الهريسه تونيزيان حيت لها un petit goût qui est un peu plus neutre الهريسه ديالنا كيكون فيها un peu بحال الذوق ديال الحامض مصير ولا هذا c'est pas le goût qu'on recherche donc soit une sauce حاره asiatique soit ديك الهريسه un peu plus neutre d'accord اولا تقدروا ديروا كاع poudre de piment ولا سميتها السودانيه comme ça donc انا غادي نزيدها هكا باسكو فريمون كيكون داك لا فيوند ان بتي بو فيها الحراره وغادي نزيد عليها ما كنديروش الملحه كنديروا لا صوص صوجا كلير باسكو كيما شرحت لكم من افون لا صوص صوجا كلير في لا كوزين ازياتيك سي ال كي رامبلاس هذاك الملحه دونك كنديروها باش نملحوا فوالا دونك جو ميتر un peu de sauce soja clair ونحركو ونخليو اللحمه ديالنا طيب دونك من بعد ما طابت لنا الكفته ديالنا بيان سور كنزولوها كيما شفتوها هي ناشفه ما فيها لا مال حتى شي حاجه et on la met de côté. Donc d'abord غادي ندوزو la préparation de la pâte de sésame. Donc انا هنايا استعملت une pâte de sésame spécifique donc c'est chinoise اللي خديتها من درب عمر. Vous pouvez regarder les stories où j'achète exactement هاد les ingrédients. Sinon il est ما عندكمش vraiment هادي il y a beaucoup de gens اللي كيديروا بلاصتها الطحينه. Mais moi, je trouve que le goût les قريب ليها, c'est pas tahina, mais c'est le beurre de cacahuète. Donc là, عندكم le beurre de cacahuète d'abord qui est partout. Il y a même des marques marocaines qui ولاو كيديروه هكا traditionnellement. تعملوا le beurre de cacahuète. Et vous pouvez aussi le faire vous-même. اش غديروا غتاخذوا الزنجلان غادي تدوزوه فوق العافيه شويه داكور ومن بعد غتاخذوا مهراز وتبقاو تطحنوه بحال هكا تزيدوا شويه د الماء اي فو فوالا طحنوه كما حتى تتولي عندكم اون بات دو سيزام مي فريمون جربوه بالبيور د كاكاويت سي ديليسيو دونك غناخذوا دو بيور د كاكاويت باغ اكزومبل ولا اون بات دو سيزام اللي عندكم فوالا غنديرها كوم سا Donc là, غادي نقطعوا un petit peu ديال البصله خضراء. Je vais la couper encore mais صغيوره. بغيتها فريمون تكون مقطعه. غادي نزيد هاد regardez ce que j'ai fait là tout ce qui est enfin غادي نزيد ديك البصيله ديالي اللي قطعت صغيوره. D'accord. Pardon. Un tout petit peu, vraiment, غير قطره ما غنديرش هادشي كامل ديال لو فينيغر بلون regardez hop قطره ما بغيناهاش حامضه شويه غير شويه جو ميلونج ملي كندير لو فينيغر جو سي با واش شفتي ولا غوسيت ديال الطحينه كيتجمع توجور الحامض ولا الفينيغر ملي كنديروه مع هاد لاباط دو سيزام كتجمع لينا دونك دابا غادي نزيد شويه ديال الصوص صوجا على حسب الذوق ديالكم على حسب الملوحه بيان سور ونخلطو هاد لاصوص صوجا كوم elle est liquide ou كيما قلت لكم هذاك لا بات دو سيزام je sais pas si c'est la même réaction مع les cacahuètes mais en tout cas pour la pâte de sésame كتلقاها لنا شويه comme elle est liquide الا بانت لكم مجموعه بزاف c'est pas grave vous pouvez rajouter شويه د الماء et c'est ce que je vais faire d'ailleurs غادي نزيد شويه د الماء غير هكا Donc vous voyez انا زدت فيها الماء باش تطلقات شويه et en plus هاد لا صوص شينواز كحله شويه دونك لو كيبدل لا كولور كتولي لا كولور ان بو بلو كلير et enfin اخر ايتاب غادي نزيدو فيها de l'huile piquante هادي en fait de l'huile piquante حاره اللي كتباع عند لي شينواز سينو راه تقدروا تصاوبوها بوحديتكم غير تاخذوا سودانيه ولا دو بيمون بيان سور ناشفو اون بودر وتسخنوا الزيت بزاف الزيت با دو لويل دوليف لويل دو تابل تسخنوا مزيان ديك الزيت المائده ديالكم وتخويوها فوق منها تتبقى شويه حتى تتبقى كتخليو ديك الزويته كل مره تهزوها تستعملوها سي تو سامبلومون سا دونك غادي نزيدها الا ما عندكمش كاع تقدروا ديروا ديك الزيت الحاره اللي كتباع ديال ولا اللي كدار في لي بيتزا vous pouvez mettre ça aussi donc voilà
Donc d'abord غادي ندوزو les légumes. Traditionnellement في هاد la soupe كنستعملوا le bok choy. Donc ها هو غسلته حليته parce que j'ai pas trouvé les baby bok choy عندي غير الكبير. Donc حليته comme ça, d'accord. غادي نديرو يتسلق في الماء سخون، غادي نخشيه ونجبدو après واحد 2-3 minutes. ما بغيتوش يطيب بزاف باش يبقى فيه داك لو كروكون. الا ما عندكمش هاد لو بوك تشوي تقدروا تستعملوا لي شو بلون ولا الكرومب ولا جو سي با كل واحد شنو كيسميه. دونك غتاخذوه وتقطعوه كبير حتى هو دخلوه في الماء دغيا دغيا يكون باقي شاد راسو كروكون ونجبدوه. دونك دابا لو بويون ديالي راه اللي كان كيطيب زولت منه بيان سور كاع داك لا بارتي الفوقانيه كيما قلت ديال الكشكوشايط والزيت اللي كتطلع، ودابا غادي نزول منه دوك لي كاركاس و فوالا كنصفيه سوا صفيه انا كنحيد غير بحال هكا. دونك من بعد ما صفيت لو بويون ديالي دونك ها هو واجد، غادي نزيد فيه دو لي سوجا. مي فيت اتونسيون لو لي سوجا اللي غتزيدو خصو يكون دو لي سوجا ناتور، يعني ما فيش سكر وما فيش داك لي زاغوم فاني ايتترا. دوقوه كوميم بور ساسوري افون دو الراجوتي، داكوغ. دونك بالنسبه لا كونتيتي تقريبا لو لي سوجا كيكون نص ديال لا كونتيتي ديال لو بويون. وغادي نديرو فوق العافيه يسخن شويه. دونك غنخلطو نديرو فوق العافيه يسخن شي شويه باش نوجدو لو بويون ولا لا سوب ديالنا افون لو دريساج. دونك دابا ملي وجدنا كاع لي زانغريديون ديالنا غادي ندوزو لو دريساج اللي هو فريمون ليتاب اللي كنجمعوا فيها كاع لي زيليمون د لا سوب. دونك عندنا لو بويون ديالنا، عندنا دي نوي غامين هما دي نوي، شوفوا لي نوي اللي كيكونوا مصاوبين فيهم لي زو، داكوغ اللي سلقتهم. دونك ها هما دي نوي و زو اللي سلقتهم. إلا ما عندكمش فريمون vous pouvez utiliser même les spaghettis راه كيجيو بنانين في هاد لا سوب، داكوغ. عندنا الكفيته ديالنا اللي درنا توت الوغ، لو ليغوم اللي درنا اللي هو لو بوك تشوي ولا لي شو الا ما عندكمش، وعندنا لا بات دو سيزام. دونك on va commencer لو دريساج وكيفاش كنجمعوا هاد لي زيليمون كلهم في لا سوب ديال لو تانتان غامين. الوغ اول حاجه كناخذوا هي لا بات دو سيزام اللي عندنا اولا ديال البورد كاكاوات على حسب شنو استعملتيو. كنديروها كومسا في الوسط. فريمون خصكم تذوقوها هاد لا سوب باسكو راه سي ان ديليس وسهله باش انها تصاوب. دونك كنحطوا ديك لاباط في الوسط، كنزيدوا عليها لو بويون كوم سا. بيان سور لو بويون اللي صوبناه ديال الدجاج وزدنا فيه الحليب د الصوجا، داكوغ. Moi je vais rajouter un tout petit peu encore. Ça va être délicieux tout ça. Hein. ودابا كنحركو pour diluer la pâte de sésame اولا ديال البورد كاكاوات. الا نقدروا نزيدو شويه ديال ديك الزيت الحاره. Donc ma tataman soupe est prête, voilà la soupe ramen japonaise. Je vous souhaite un très bon appétit et comme diraient mes amis japonais, itadakimasu. Au revoir.